cognitiviste, Sisli, machallah, directeur du centre de carrière de la faculté des sciences humaines, coach, formateur auprès des entreprises, machallah, carrière كبيرة. لكن شباب ديما شباب وجوستومون حابينك معنا اليوم في كارير باش نحكيو على l'image de soi، مش l'image de soi dans l'absolu. حكينا قبل الفاصل مع شيرين، مازلت معنا في الاستوديو جوستومون مازلنا باش نتفاعلوا معاها، لكن مع شيرين حكينا على لو ريكروتمون كوتي ريكروتور. واحنا نعرفوا اللي فما برشا عباد كي يدخل لونتروتيان دومبوش مهما يكون حتى كونفيرمي، حتى معناتها متقدم في العمر، العمليه دي ما تقوش عليها مش اول مره بمعنى خبره، اول مره بمعنى فما شويه القلق اللي اون سو سون جوجي، تحب ولا تكره، خاصة إذا تلقى الريكروتور اللي قدامك أصغر منك في العمر. الوضعية تقلق، نحب ولا نكره. On est humain, on reste humain, des années d'expérience, mais on reste humain. Justement هذاك علاش حبينا نحكيو معاك سي سليم على هل ليماج دو سوا، هل انتظاراتنا من الآخر، وكيفاش نحضروا رواحنا لكن من منطلق بسيكولوجي باش جوستومون اون اريف معناتها نوصلوا للهدف نتاعنا، ان نسوقوا لي كومبيتونس نتاعنا. حبش نقول بيع روحك نسمع فيها برشا، لا نسوقوا لي كومبيتونس نتاعنا، وفي الاخر بالكل recruteur là où شي حاجه، candidat là où شي حاجه، il suffit de se rencontrer، mais se rencontrer sur les intérêts نتاعنا زوز، مش simplement se rencontrer في بيرو. يعطيك الصحة زهير، ميرسي للاستضافة والروبريك الجديدة هذه كونسيبت سيكو. نرحب بالمستمعين ونرحب بشيرين. C'est un plaisir d'être à tes côtés. ساعة كلمة على كونسيبت سيكو، لأنه الروبريك هذه تري انوفونت بالنسبة لي أنا، بالنسبة لي كنت في ليميسيون حاجة هايلة ياسر. الرول نتاعها باش لوديتور يبدا فاهم هو انه نوريوه انه عنده قدرات وعنده امكانيات، عنده دي بوتنسيال وعنده دي كومبيتونس، واحنا باش نوريهم له. ولا راهو انت ما ناقصك حتى شيء، معناها tu as tout pour gagner, pour être performant, pour être épanoui. Tout à fait. دونك هذه كلمة على الكونسيبت سيكو. راهو ما هواش ماشي روبريك نتاع اخصائي نفساني باش يجي يرشدك، لا هو جوست باش يخليك تفهم تكتشف اللي انت راهو عندك امكانيات، جوست يفو معناها لي اكسبلوري اكثر وتدعمها. وخاصة ساعات ناخذوا نصايح من عند عباد ماهيش مختصة، وناخذوا نصايح خلينا نقولوها من القهوة، من الشارع، من الدار، من عباد معناتها على حسن نية في بالها تنصح فيك، ما قاعدة تضر فيك، وحاجة اللي هي عادية، لكن عبد يردها لك يقول لك لا انت عندك مشكل، وتمشي في بالك بالحق اللي عندك مشكل، وتبدا تحاول باش تعالج المشكل اللي هو غير موجود. Bien sûr, il faut se sourcer, donc il faut aller au spécialiste الهوا. دونك صحيح انت تكلمت على السبيسياليتي ديفلوبمون دو بوتنسيال هيومان، وهذاك هو فرع من الفروع نتاع البسيكولوجي بوزيتيف، معناها نفس الايجابي اللي هو مش موجود كثره في تونس، لكن سي بيان انه ندعموه. ليدي نتاعو هو انه يقول لك عندك توت لي ريسورس نيسيسير، جوست il faut les découvrir. انت مختلف على الاخرين، لكن معناها في نفس الوقت تتكامل مع الاخرين. دونك هذا يفيدنا برشا، كو سوا بالنسبه للجون اللي هو يقرا، بالنسبه للكولابوراتور في الشركه اتسيتيرا. الموضوع نتاعنا اليوم مهم برشا، وسي بيان انك بديت به، هو ليماج دو سوا. ما حبش نحكيو عليه من باب النظري النفسي، باش نحكيو عليه كيفاش يكون انوتي. انا نعبر عليه نقول من اهم الادوات، ولكن من احلى الادوات النفسيه، لانه يخليك تكتشف نفسك اكثر، تعرف تو نشوفوا شو مكونات ليماج دو سوا، ويخليك تكون احنا ديما لا ريغل جينيرال بالنسبه لينا كو سوا في الكونسي، في الكوتشينغ، في الفورماسيون، خاصه وقت تكون متكون في علم النفس، هو انك توري للعبد هو انه عنده دو اوبجيكتيف اتاندر، اتر برودكتيف et être épanoui. معناها être performant معناها et être épanoui entre les deux. Voilà. وبرودكتيفيتي peut-être زاد نخصوا لها معناها حصه نهاريه. ايش معناتها برودكتيفيتي؟ خاطر بوكو دي ليماج دو سوا هو انت تحكي وانا نتخيل في واحد كرهبه بيرفورمانت تمشي تجري وعندها توني دروت باهيه وان ميم طون كليماتيزي. صحيح اكزاكتومون سي البيانات. انا نذكر حاجه برك، هو انه البيانات هو لو دي دي نمرو 3 من لوبجيكتيف ديفلوبمون ديورابل تاع سونتي ولا بياناتر اسوسيهم بعضهم، والبياناتر هو عامل من عوامل السونتي مونتال بوتيتر. ليماج دو سوا جوستومون قايمه على سيت نوسيون دو بياناتر، وهي اللي مش تحقق لك البياناتر خاطر تكون اون ايماج دو سوا كي تو فا، وتخليك في علاقه، في انسجام مع المحيط اللي تخدم فيه ومع المحيط اللي تعيش فيه. هي جزء من سكون ابل لو كونسيبت دو سوا. داكور، ما حنش ندخلوا في تفاصيل الكونسيبت دو سوا وكيفاش يتبنى، لكن على الاقل نعرفوا اللي موجود. صحيح، نبداو هكا احنا نجموا نخصوا له حسب باش نفهموا هو شنو الكونسيبت دو سوا، لانه فيه برشا عوامل باش تكون وتسيتيرا. ليماج دو سوا مهمه لانه هي زاد عامل من عوامل اللي نسميوها احنا ليماج بروفيسيونيل وليماج بيرسونيل. بيرسونيل براندينغ بعد ندخلوا فيه.
L'image professionnelle, l'image personnelle مختلفين على بعضهم. هي l'image professionnelle fait partie de l'image personnelle. D'accord. واحدة fait partie de l'autre. Voilà. D'accord. Donc أنا ما نجمش نقسم بيناتهم، ما نجمش تكون عندي صورة لذاتي في العائلة وصورة لذاتي في الوحدة. الاختلافات موجودة، الاختلافات موجودة على مستوى السلوك. قوسوني بربي خاطر ما نجمش نتعدى من غير ما نحل هالقوس هذا. حلو. فما عباد تلقاهم في الشركة نوع معين، لون معين، وتوفا بيان وماشيين والناس تعود عليهم هكاك، لين نهار تيجي تيم بيلدينغ ويجيبوا عائلاتهم للتيم بيلدينغ اللي مثلا باش تجيب العائله نتاعك، ويكتشفوا عبد اخر هذاك بيدو اللي نعرفوه، هذيك بيدها اللي نعرفوها تشبيه تحول دون ان سونس. هذاك علاش برشا ناس مش فاهمين انه وقت تكون ليماج دو سوا اوتنتيك وخدمت عليها وفهمتها، لانه احنا كي نقولوا ليماج معناها سيونس دو ريكروتمون ساعات تفيقك بحوايج انت ديجا في البروسيسور تاع تحضير باش توصل ريكروتمون باش تعمل تساؤلات على نفسك. الور مناش متكونه هي جوستومون، هي باش نوصلوا احنا تكون عندنا ايماج دو سوا تخدم راهي من الصغرى بيان سور، وتعكس كيفاش المحيط يغزر لك. المحيط يفهمك انه انت تو اكسيلون في حاجه، يعطيك دي ميساج، يبعث لك دي ميساج، ينجم ينعتك بصفات خايبه، ينجم لهنا بيان سور هو انت قداش مش تقرا وقداش مش تكتشف وقداش وشنو العباد اللي مش تخلط مش يخليوك تفيق لبرشا حوايج. وذاك علاش اهميه التكوين، اهميه الفورماسيون لي جون نتاعنا والصغار نتاعنا ملي هما صغار يتكونوا. وذاك علاش احنا نحبوا ندخلوا الذكاء الوجداني والانتيليجنس ايموسيونيل من الصغرى، لان هي باهيه هي زادت تنجم تكتشف ليماج دو سوا وتخدم عليها. دونك وقت واحد يقول لك سامحني في الكلمه راك تكذب، اذا يستوعبها نفهمها. يعني ترى انا نكذب في هذيك السيتواسيون وهو مشروع جدا انك تكذب. عندي انتيري شيء ولا باش نقلق عباد كي نقول الحقيقه ولا لهنا الديفيكولتي وقت تمر هالميساج هذا يمر باش يتكونديسيون يعطيك يولي يخليك انت تجينيراليز ملا انا كذاب سورتو كي تجي في الصوره صحيح. ولا يقول لك انت داير انا جو بريفير تقول له انت سكي بور جينيراليزي ويفهم انه سكي يولي يخدم عليها خير تقول له انت كذاب يولي يجينيراليز. دونك حتى في الانتربريز تجي تقول له انت كركار. ثم فرق بين محلاك ومحلاك اليوم ولا انت كركار. هذيك اخيب حاجه. الوغ كو تلقاه هو انسان يحب يعمل امور بنظافه وما يسيب الحاجه الا ما يعطيها حقها. يتهم من طرف الاشخاص او لي ماناجور الN+1 نتاعو بانه كركار، خاطر الاخر il va très vite، الاخر il est dans l'extrême. هذاك علاش دونك مناش تتكون ليماج دو سوا نعطيك لي كومبوزونت اللي هما نستعملوا فيهم يوميا في خدمتنا. اولا لي زانتيغي الميولاتنا، وفيها جزء اللي هو الميولات النفسيه بل الميولات المهنيه سامحني، وثم لي فالور. ولي فالور ما يختلف فيهم حتى واحد، معناها ثم لي فالور يونيفرسيل، ثم داير ان تيست لي فالور يونيفرسيل معروفين. الفرق فاش؟ في البريوريتي. دونك انا وقت ندخل نخدم شي البريوريتي نتاعي، اسكو ما نحب نكون اونيت افون تو، بالنسبه لي الاونيتي هي الكل، والا سي لو ترافاي ديكيب قبل كل شيء، والا اني نعاون العباد. دونك لهنا الاختلاف جوست في البريوريزاسيون، في الاهميه باش نعطيوها لي فالور، لكن لي فالور كلهم الناس تكون متفقه فيه. وداير اذا كان واحد ما عندوش جمله من هالي فالور هذوما جوستومون لازم يعمل ترافاي سور سوا. الحاجه الثالثه هي كومبيتونس، القدرات. وهوني راني نحب نقول انه القدرات مربوطه تماما بحاجه اسمها امكانيات، البوتنسيال. اهم شيء في ليماج دو سوا اللي انت تحمل على نفسك ويلزمك توريها للاخرين انه ثم ان بوتنسيال، معناها راني يا جماعه راني جو فليكسيبل، راني سوبل، وراني نجم نتطور، وراني لهنا جاي باش نتعلم. هذه لازمنا نوريوها. دونك نجم تقول الفالور نيميرو 1 لازم تخرج اني انا قادر باش نتعلم في اي وقت، وجو سوي لا باش نتعلم منك، نتعلم شيرين، نتعلم من ليتيديون، نتعلم من ليتيديون. وداير قال كلمه ساعه عندك تجاوب على فما معلومه ممكن ما تعرفهاش، ممكن ما يعرفهاش. هو سي فري لي ديريكتريس دي اوبيراسيون شي مانباور، لكن الي كلينيسيان دي بسيكولوج. جي في انا دونك دو بسيكولوج. انا اللي جي في سا فوالا. دونك وقت اللي فما باك جراوند بسيكولوج انت تحكي بكري وهي تتفاعل معك، ممكن انت ماكش سي اكسلون. داير جو سوي فير كيل سوا بسيكولوج باسكو جوستومون راهو انا نعتقد انه لي بسيكولوج عندهم دور كبير في انه نقولوا احنا الى كومباني لا سوسيتي، راه مش دور نتاعهم راهو تسلطي ولا لا يفوز كومباني باش تنجم انت تكتشف نفسك وتكون بيرفورمون ايبانوي جوستومون. دونك قد عنا دونك وصلنا تو ثلاثه انتيغي فالور كومبيتونس. انتيغي فالور الثلاثه كلهم مربوطين في السونتر اللي هو لو بوتنسيال اللي نجم نعطيه، نجم نوصله لغيري ونوري انا عندي البوتنسيال هذا. دونك هذا مكوناته انا لازم نخدم عليها. كل سيتواسيون نعيشها هي فرصه بالنسبه لي باش نفهم روحي اكثر شوي بيرفورمانس. دونك تقول انت كيفاش نجم نعرف انا؟ جوستومون عندك لي فالور،
عندك لي كومبيتونس نتاعك تكتشفهم. ساعات واحد علاش دو معناها 40 يكتشف له انه عنده ان تالون ميوزيكال. On parle de bilan de compétences uni. Pardon? On parle de bilan de compétences uni. باش نوصلوا نعرفوا par découverte, par hasard des. Le bilan de compétences c'est un outil. Justement. هذاك ان outil standardisé etc. واحد. لكن انا ناكد لك اللي وقت نحثوا العباد انه يعيشوا دي اكسبيريونس مختلفه، تجارب مختلفه، ندخل نجرب. ودايور لي زيتيديون احنا في سونتر كارير جوستومون نقول برا نمشيو نعملوا دي ستاج. سي لا كو فوزالي فو ديكوفرير، خاطر انت ما عندكش هي ماهيش مسطره. انت فوزالي فو ديكوفرير ليماج دو سوا، هي الصوره اللي عندك على نفسك ومش توصلها للاخرين، واللي هي تعكس سي اوتنتيك، اللي مش تعكس القدرات موجوده عندك، الميولات اللي عندك موجوده. انت تحب موسيقى والاخر يحب فن ورسم، يصبروا نهار تتلاقاو. لكن المهم انك تكتشف كيفاش تكتشف نفسك في الوضعيات المختلفه. نخدم في الشركه هذه تولي مني ولا تنجم تكون هذيك ترومبلان باش نمشي شركه اخرى، نمشي نعمل دي ستاج بارتو، نجرب دي ستاج من انواعهم الكل. انا ستاجي الاولاني راهو انا نقرا في علم النفس، وستاجي عملته في شركه نخدم في ديبارتمون انفورماتيك. بسيكولوج جو سوي سيرتيفي في اللين اللي هي لوبتيميزاسيون دي بروسيسوس اندستريال. معناها اسكو الى اي حد نجم توصل، ظهر انك فليكسيبل وقادر على انك تتعلم به. ثم حدود بيان سور. انا تقول هذا ما يلزمنيش، ودايوغ سي ميو كيف الظاهر انه هذا ما يناسبنيش. وقتها حتى ريكروتور وكولابوراتور اللي معاك يعرفك اكثر. فو ابروندر دير نو. اكزاكتومون. مش نجم نعمل ونجم نعمل. نرجع نقول في الاخر نرجع نقول لك ليماج دو سوا، الصوره اللي نبنيوها على ذاتنا هي من اهم الادوات النفسيه ومن احلاها، لانه تخليك تكتشف نفسك وتخلي الاخرين يكتشفوك. تو افي بارفي. دونك هذا كان الكونساي بسيكو تاع اليوم على ليماج دو سوا، وجوستومون كيفاش نعتنيو بها اون كيلكو سورت، لكن بنظام مش كيما جات مش اغزر للمرايه وقول لروحك انا باهي انا باهي. نسمعوهم النصايح هذوما ساعات حتى في قنوات تلفزيونيه راه يقول لك اغزر المرايه وقول انا باهي باهي اوكي شنو طيب. ريالمون معناتها سافا دوري 10 دقائق نص نهار وترجع. اذا لي كومبوزونت نتاع حياتك موجودين هما بيدهم، اذا تو نا با فريمون في لو ميناج الفريش تدوم 10 دقائق راهي بعد كيف. والله si vous permettez juste un mot, انا ماذا بيا نشكرك vraiment par rapport à cette intervention parce que c'est très important معناتها اللي قاعد يتقال parce que c'est quelque chose qu'on rencontre tous les jours. L'image de soi, elle se construit dès le jeune âge. تحس انت شيرين في لي ريكروتمون كي تعمل دي ريكروتمون تحس عبد سي في اكستراوردينير وتنتظر العبد شو يكون ليماج ويدخل عبد ليماج دو سوا كلها شروخات. Qui n'a rien à voir et c'est pour ça qu'on s'arrête pas au CV معناتها. Alors c'est très important d'avoir et le sens contraire est vrai aussi معناتها. Des fois تلقى un CV اللي معناتها très pauvre mais quand tu vois la personne, il a du potentiel, il n'a pas forcément ses compétences, mais il a du potentiel à travailler. Donc c'est très important. Et Haja Qalha, qui est très importante, c'est l'humilité. C'est toujours essayer de chercher à comprendre encore plus, à apprendre, etc., quel que soit notre âge, parce que c'est ce qui fait qu'on évolue. بارفي اكسلون. هذا كان الكونساي بسيكو نتاع اليوم. دورينافون بشويه بشويه تلقاوهم دي روبريك وحدهم اون بودكاست على السيت نتاعنا www.radioexpressfm.com. بشويه كي قلت لكم ترانسفورماسيون قاعده تصير في كارير والكل لمصلحه المستمع نتاعنا الراديو اللي تزيد في القيمه. شويه اخر لو بونوس ا تو سويت. Is for the way you look and
لو بونوس تو سويت مع سي سليم مصمودي مازلنا معاك باش نحكيو على جيتي Je suis, je suis je serai. et je serai. نتخيلوا 3 حلق هكا ولا؟ 3 حلقات. سي ان اكزرسيس هذا المستمعين نتاعنا ينجموا يعملوه سامبل يظهر بنال لكن نعرف اللي الاوتبوت نتاعو قوي ياسر. الوغ انا وقت اللي نعملوا في الانتربريز يكونوا لي كولابوراتور يكونوا قاعدين ولي اول انتربريز. لا هو ان اكزرسيس تنجم تعملوا في الدار. في الدار طون ميو بالعكس انت تعملوا مع صغارك تعملوا مع سي اكسيلون. داكور. تعملوا في اي اورغانيزاسيون. تري بيان. يخلي العباد تكتشفك اكثر. هذا هو احنا ما قلنا ليماج دو سوا قلنا نحكيو عليها دونك هو سي ان اكزرسيس يخليك تسلط الضوء على دي مومون من حياتك السابقه في جي تي وفي جو سوي دونك مش تربط شنو اللي صارلك في صغرك تنجم تكون في الادوليسونس نتاعك اتسيتيرا مع سكو تو اي ماتنون الوظيفه اللي تشتغل فيها المؤسسه اتسيتيرا شنو اذا كانت تخدم في اسوسياسيون كاليتاتيف اتسيتيرا و اي لو بلوز امبورطون سي الاخرانيه الحلقه الاخرانيه هي لا بلوز امبورطون هي اللي نلقاو فيها لو بوتونسيال اللي حكينا عليه في ليماج دو سوا اللي هو لو غيف جو سوغي تنجم بيان سور تحكي على الغيف بيرسونيل نتاعك وجو سو سور كل واحد عنده دي غيف بيرسونيل هذاك مش واحد وعندك لو غيف بروفيسيونيل دونك انت tu vas partager avec les autres الغيف نتاعك à partir de ce que tu étais et ce que tu es maintenant. On le fait avec les autres هذايا مش وحدنا. De préférence. هو انت باش تبدا انت تنجم تعبديها ان اكزرسيس بيرسونيل مونولوج كيما نقولوا باش تحكي مع روحك تقول فريمون هات نختار وساعات انت تفركس في الارشيف نتاعك تجبد تصويره وتبدا تتذكر ça c'est bien c'est un exercice تعمل وحدك bien sûr اما le plus important lorsque tu le partages avec l'autre خاطر هنا tu vas véhiculer ton image انت باش تختار الكلمات واللحظات انا وقت نعملوا ثم c'est vraiment c'est une activité très émouvante. العباد باش تتذكر لحظات مش تولي تبكي مش تتذكر son père c'est lui qui lui a dicté de faire ça mais maintenant elle découvre qu'elle a bien fait de faire ça ولا العكس معناها هاللي روبونديسمون هذوما محلاهم لان هما اللي مش يخليوا الشخص يتعلق بالغيب اللي حكينا عليه. هذا لو بونوس تاع اليوم ليكزرسيس سامبل نتاع جيتي جو سوي اي جو سوري ليكزرسيس هذايا تو باش نحاولوا نحط لكم اللين بوتيتر على انترنت بوتيتر سيل يا دي ليان تاع دي فيديو اللي فيها ليكزرسيس هذا فوالا. ميرسي بوكو سي سليم مصمود حضورك معنا اليوم بسيكولوج كوغنيتيفيست انسينيون يونيفرسيتير ما شاء الله عليك تبارك الله باش تحاول تكون معنا برشا في كارير جوستومون باش تزيدنا في القيمه. ميرسي شيرين عايش انكور اون فوا ديريكتريس دي اوبيراسيون شي مان باور حضورك معنا اليوم في كارير توش ا سا فان تو سويت اخبار اسماء المؤدب وبيان ايفيدامون مثير للجدل مع رباب السرايلي وبقيه فريق العمل نتاعها. زهير بعد بيحييكم ويقول لكم استحضروا روحكم وعلى البلاد. باي باي. Sodexo.